أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمات ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وكلا نقص عليك من أنباء الرحيم رسولي ما نثبت به فأزادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.